هذه إذاعة إرنا. المستمعين والمستمعات الأفاضل متابعي إذاعة أرينا حيثما كنتم وحيثما يسركم بثنا، أهلا ومرحبا بكم في مستهل البرنامج العربي لهذا اليوم الأربعاء 24 من يوليو. كما عودناكم مستمعي ومستمعات الأفاضل نستهل برنامجنا معكم بنشرتنا للأخبار، وضمن برنامج متابعات الأسبوعي يقدم لكم الزميل أحمد شريف الجزء الثاني من المقابلة التي أجراها مع الأستاذ محمد علي شيع، ويتناول فيها سيرة المناضل الشهيد الراحل علي محمد سعيد برحته. قبل ذلك مستمعي ومستمعات الأفاضل يقدم لكم نشرتنا للأخبار فيما يلي أبرز عناوينها. السلطات تصادر مواشي من التجار في أسمرة. وزير الاقتصاد الفرنسي يجري مباحثات في أديس أبابا. موجة استياء في أوساط الحكومة بسبب فوز بوريس جونسون برئاسة وزراء بريطانيا. المستمعين والمستمعات الأفاضل، كانت هذه عناوين النشرة وإليكم تفاصيلها من إذاعة أرينا. هذه إذاعة إرنا. أكدت مصادر إذاعة أرينا بأن السلطات في أسمرة قامت بمصادرة 1000 رأس من الأغنام والخراف من التجار في حي مايتمناي في أسمرة. وقالت المصادر بأن السلطات اتهمت التجار بمخالفة التسعير التي أصدرتها في شهر فبراير الماضي بخصوص أسعار المواشي. وكانت السلطات المحلية قد أصدرت قراراً في فبراير الماضي حددت فيه أسعار المواشي، حيث حددت سعر رأس الخروف من الدرجة الأولى ب1350 نقفة، ومن الدرجة الثالثة ب750 نقفة، بينما حددت سعر رأس الغنم من الدرجة الأولى ب1050 نقفة، ومن الدرجة الثالثة ب450 نقفة. أفادت وسائل الإعلام الفرنسية بأن وزير الاقتصاد الفرنسي برونو لومير وصل إلى أديس أبابا والتقى يوم الاثنين الماضي بنظيره الإثيوبي. وقالت وسائل الإعلام بأن الطرفين وقعا عدة اتفاقات في مجال التعاون الاقتصادي بين البلدين. وكانت مصادر في مجال الأعمال قد أكدت بأن عملاق الاتصالات الفرنسية شركة أورنج تسعى إلى تملك حصة كبيرة في شركة الاتصالات الإثيوبية، والتي تنوي الحكومة الإثيوبية تحويلها إلى القطاع الخاص. وجاءت زيارة الوزير الفرنسي استكمالا للاتفاقات التي توصل إليها الرئيس الفرنسي مع رئيس الوزراء الإثيوبي في زيارته لأديس أبابا في شهر مارس الماضي، والتي أعلن فيها تقديم بلاده لدعم إلى إثيوبيا بقيمة 100 مليون يورو. من المتوقع أن يستلم الفائز بمنصب رئيس وزراء بريطانيا بوريس جونسون مهام منصبه اليوم في غمرة موجة استياء عامة على فوزه بهذا المنصب خلفا لرئيسة الوزراء تيريزا ماي. ومن المتوقع أن تقدم وزيرة التعليم آن ميلتون ونائب وزير الخارجية سير ألان دانكان ووزير العدل ديفيد ديوك استقالتهم من منصبهم بعد أن صرحوا بأنهم لن يعملوا تحت رئاسة بوريس جونسون، والذي فاز في المنافسة على رئاسة الحزب ضد وزير الخارجية السابق جيرمي هانت. ويتوقع المراقبون أن تواجه رئيس الوزراء الجديد مصاعب داخلية جمة، حيث تعهد أثناء حملته بإكمال خروج بريطانيا من الاتحاد الأوروبي خلال 3 أشهر فقط، وهو الأمر الذي عجزت عن تحقيقه رئيسة الوزراء المغادرة تيريزا ماي. على المستوى الدولي يواجه بوريس جونسون وضعا صعبا مع إيران قد يدفع بلاده معها إلى حافة الهاوية، وكانت طهران قد حذرته من شن حرب ضدها بالنيابة عن الولايات المتحدة الأمريكية. المستمعين والمستمعات الأفاضل، كانت هذه نشرة الأخبار وإليكم تذكير بأبرز عناوينها. هذه إذاعة إرنا. السلطات تصادر مواشي من التجار في أسمرة. وزير الاقتصاد الفرنسي يجري مباحثات في أديس أبابا. موجة استياء في أوساط الحكومة بسبب فوز بوريس جونسون برئاسة وزراء بريطانيا. إذاعة إرينا، صوت مستقل لإريتريا. المستمعون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله، وأهلا بكم سادتي في حلقة من برنامج متابعات. ونكمل سادتي ما
بدأناه من حديث عن مناقب وسيرة المناضل الأستاذ الإعلامي علي محمد سعيد برحته، الذي توفي قبل أيام في العاصمة البريطانية لندن بعد نضال طويل وحياة حافلة بالعطاء والالتحام بقضية الوطن. والمتحدث هو كما تابعتم في الجزء الأول هو الأستاذ المناضل محمد علي شيع، مدير ومؤسس موقع النهضة الإلكتروني الناشط السياسي في أستراليا. أستاذ شيع، مرحبا بك في إذاعة إرنا مرة ثانية. هذه إذاعة إرنا. وكنا بدأنا الحديث عن المواقف البطولية الشامخة للمناضل برحته، فيا ريت تبدأ لنا بمواقف وذكريات تدل على أن هذا الرجل كان رجلا وطنيا ورجل ينظر إلى المسألة في عمقها الوطني والنضالي. شكرا جزيلا أستاذ أحمد، الفرصة الثانية اللي أعطيتني إياها. حقيقة الحديث عن الأستاذ علي بيحتاج يعني لزمن أكثر، نعم، وتناوله بشمولية أكبر، ومهما قلت ما أقدر أخذت كل الأشياء اللي صحيح المفروض أذكر عنها. ونحن الدولة فات توقفنا مثلا في نقطة المنظمة بتاعت اللاجئين، نعم، اللي هو بالجانب الصحي والتعليمي. وهذا المشروع كان واضع له خريطة ميدانية في معسكرات اللاجئين فين حتكون موجودة، اللي هو مناطق صمصم، مناطق مقربور، مناطق 26 القربة. محدد الخريطة كان، محدد الأهداف كان، محدد المراحل الدراسية اللي المفروض واضحة، يعني كانت واضحة جدا، وكان له يعني موافقات المنظمات الدولية وما فيها الحكومة السودانية. للأسف الشديد المشروع انتهى لأنه تم اختطافه من الجبهة. كانت تعد بصراع غير عادي في داخله كان موجود، وهو باعتباره محسوب على منطقة سمهر يعني. وكان القيادة العامة اعتقلت 6 من أبناء سمهر من أعضاء القيادة العامة، فاعتقدوا أنه هذا الشخص أيضا له نفس يعني جاي يعمل ثورة مضادة أو يعمل تنظيم أو فهم زي ده يعني. فأخذوا قرار القيادة وأخذوه مش هناك، ولكن اكتشفوا ما عنده حاجة. الراجل ده هو المشروع بتاعه وده خيره اللي كان بيناقش فيه. بس الكويسة واخد 2 قلت لك. أيوة، الكويسة الفترة اللي جلسها في الموقع اللي كان موجود فيها مجموعة أصلا انفصلت القيادة العامة، اللي هو بقيادة مجموعة عوبل اسمه، بقيادة آدم صالح وعثمان عجيب والمجموعة كده كبيرة، وكانوا برضو محتفزين به معاهم موجودين. انت عارف الميدان ما كان فيه ولا يمدك لا سجون ولا زرايب ولا قيل، شجرة اقعد تحت الشجرة دي ويحرسك واحد يعني. أيوة. يحرسوا كده كانوا. فهم بالمفارقات قال لي كنت يعني عايزين يعقدوا مؤتمر كده ويناقشوا قضاياهم، يطرحوا قضايا الجماعة المعتقلين ودين يعني، وجالسين يناقشوا الموضوع، ينادوه من الشجرة ويستشيروه في قضايا تنظيمية وقضايا قانونية، ويرجعوا الشجرة، وبعد ما يخلص يرجعوا الشجرة بتاع ثاني مرة. كان بيضحك من هذا الجانب. وأخيرا كانوا هم فعلا لا هم عندهم نظرتهم برضه، كانوا شخصيات ما عادية، كان في عثمان عجيب وخير سيدي، وتم إطلاق سراحه ورجع إلى السودان، ومنه مشى القاهرة. وفي القاهرة كان موجود في مكتب القوات التحرير الشعبية، اللي هو بعد ما أسسوا الأمانة العامة وخير سيدي كان ممثلهم في القاهرة يعني. ده عمل علاقات واسعة جدا السنو. الفترة الثانية الخشة فيها في صراع ثاني اللي هو فترة اللجنة الثورية يعني. طيب أنا قبل الصراع ده والله أنا أحب أنوه يعني أو أقول يعني للتاريخ. أنا أول شيء يعني تعرفت طبعا الاسم اسم برحته معروف طبعا كرجل مناضل، ولكن الفترة ديك نحن كنا برضو في المراحل الأولى من التعليم. ولكن لما دخلت جهاز التعليم الإريتري في الخرطوم في مكتبة الجهاز في المقرن، حقيقة يعني كان عنده كتابين وجدته أنا في المكتبة. الكلام ده سنة 90. ولما قريت بالذات نحو ميثاق للتحرر الوطني اللي صدر عام 1989، والله حقيقة يعني أنا لفتتني لغته القوية والرصينة، وقلت يعني هل هنالك من يكتب بهذا الشكل يعني هذه للتاريخ. والكتاب الثاني الآن ما بذكره، لكن كان عنده كتابين فعلا، وكان رجل كاتب ورجل يعني فعلا عنده مختلف. وحتى كلمة اللي ألقاها
أثناء تشييع جثمان الزعيم الوطني عثمان سبة في الخرطوم كانت كلمة قوية ومعبرة وتدل على الخلفية الإسلامية زي ما ذكرت حضرتك وما إلى ذلك. لذلك حبيت أقول هذه المعلومة. وفي نفس الوقت كان رجل كمان رجل يهتم باللغة والثقافة والعلم والأدب والشعر وما إلى ذلك. إذاعة إرينا، صوت مستقل لإريتريا. تفضل أستاذ شيا للوقوف على إضاءات يعني هي هامة في حياة الراحل برحته. هو زي ما ذكرت أنت فعلا راجل كان دقيق جدا. يعني إحنا كنا بالسكرتارية معاه بيان الختام يكتبه هو بنفسه. وأثناء ما يكتبه بدينا له يطبع تاني يعدل فيه، ما يسمح حرف يحصل له تغيير. يعني يراجع نفسه أكثر منه، يضبطه يعني من لغويا، يضبطه قانونيا، يضبطه بكل المجالات. صح. ففعلا كان له إمكانية جدا. غير الكتاب هو ترجم كتب كمان. نعم. إنجليزية ترجمة، كان لغة الإنجليزية ممتاز جدا. كان يهتم بتجميع الكتب وتوثيقها. يعني كل الإصدارات اللي تمت خلال الجبهة أو الثورة التي من بدايتها موجودة معه في القاهرة، بيجلدها، يعمل لها تغلاف. المصريين عندهم فنانين جدا في تجليد الحياة. نعم. ففي بيته عنده مكتبة متكاملة، مجلد الكتب الصادرة، مش حقه، حق غيره يعني، كلها مجهزة وصار. يمكن المستقبل التي في المستقبل ممكن الناس يستفاد منها هذه الكتب. يعني هذا المجال. فالأستاذ كان له ثانية كان عنده المقدرة في المحاضرات. يعني كان بيدي رجل خطيب. يعني كان خطيب جدا، وكان خطيب جدا. يعني كان بيستعينوا في نظام في جامعة بغداد، يجي يلقي محاضرات معينة عن إريتريا والقرن الأفريقي، لأن العراقيين كان بيعتبروا إريتريا جزء من الأمة العربية. كان بيتكلم يعني في اتحاد، ما يجي القاهرة وإلا يعمل ندوة في اتحاد شريف. يعني أنا شخصيا حضرت معه سنة 90 91، عملنا أكثر من 5 ولا 6 ندوات في شريف. هذا الكلام ده بعد الاستقلال مباشرة أو بعد دخول قوات تحرير الأرض تقريبا دخول. فهو كان عنده رأي بيرى أنه هذا الاستقلال ما تم وما أنجز، وكان بيرى أنه أهم شيء كيفية يعني ما بعد الدخول. طيب. ده النقطة المهمة. جميل. ودل يمكن أفرزت كتابه كتب بسماه هذا هو الحل. نحن حنجيه. أيوة. بس الشيء مما ينبغي ذكره أيضا أن هذا الرجل يعني عموما أنا بقول دائما إريتريا واحدة من الدول اللي غير محظوظة عشان تستفيد من أبناء وعقول. واحد منهم هذا المناضل الذي رحل. إذا كان هذا الرجل يعني في الخمسينيات يعني وصل إلى أمريكا وحضر رسالة الماجستير، وربما الناس يعني إلا الناس الملتحمين بقضية الوطن والمثقفين وما إلى ذلك هم الذين يعرفون، ولكن الجيل الذي نشأ بعد 91 قد لا يعرف مثل هذه الأسماء. وهذه طبعا يعني سب في وجه هذا النظام أو المجموعة التي استحكمت في كل شيء. وكان رغم علمه وثقافته ونضاله وشخصيته كان رجل متواضع جدا جدا. هذا ما قرأته أنا في الكتابات. فكيف ترى يعني كذا حدثنا عن تواضع هذا الرجل باعتبارك أنت عشت معه، وفي نفس الوقت كمان دايرين نقول إنه ليه ما استفادت منه إريتريا يعني، وعلاقته بإريتريا ما بعد التحرير. وقصة غريبة جدا جدا يعني دخل وطلع على طول. يا ريت تعمل إضاءات في الحتة دي. هذه إذاعة إرينا. هو زي ما قلت فعلا الشخص كان متواضع جدا. احنا مثلا كان بيجينا في الميدان يقعد معانا كنا. انا كنت مدير مكتبه، كان بيجلس معانا شهرين 3 4 شهور بياكل معانا العدس طبيعي جدا. يعني ما يجيب لا معلبات ولا غيره زي اللي بنشوفها كنا. يعني واحدين كان بيجيبوا تعالوا كان بيناقش حتى الجند البسيط، كان بينزل على مستواه يعني على مستوى عقلية يعني. وكان وده اللي يخليك انه فعلا كان عنده المقدرة بتاع التواضع. انا في تقرير الارتيم دي المشكله الموجوده. يجب ان يلتفتوا على المتعلمين والمثقفين بتاعه ويستفيدوا منه، ما بيستفيدوا بصوره عامه. وعلي برحته مظلوم انا بعتبره ظلم حيا ميتا. يعني الناس ما عارفه سيرته لانه ما سلط عليه اعلاميا، ما اعتمد على نضالاته عن شخصيته، ما اعتمد على قوميته ولا على قبيلته، فيمكن لها تاثير الجانب ده. اقول علي برحته يعني بعد التحرير جاء إريتريا بس عشان يشوف إريتريا،
مش قناعة بالنظام ولا غيره. وكان عارف ودخل بصفته الشخصية ولا السياسية؟ بصفته الشخصية خش لأنه التنظيم اتحلى. هو موجود، التنظيم اتحلى، يعني التنظيم واحد كان بيقوده، الكل مشى، وهو خش بصفته عشان يشوف إريتريا فقط، وعارف الزيارة دي فيها مخاطر عليه، عارفها كان، وبالتالي يعني أخذ أسبوعين، وبعد أسبوعين راح طبعا. أسبوعين بس، أسبوعين فقط، وراح أديس أبابا، وهناك يعني فتح مكتب ومكتب محاماة، وكان مستشار قانوني للشيخ علي مرح، السلطان المرح، بقى اشتغل معه السلطان المرح، واشتغل طبعا في الخطوط الجوية الإثيوبية ده بدري فترتين يعني زمان. هو يعني بيشتغل فترتين خطوط، كان مستشار قانوني الفترة، كان يجيد الأمهرية طبعا. بالضبط. كان متمكن جدا من الأمهرية. اللغات اللي كان يجيدها شنو؟ مع طبعا مما تعرفنا الإنجليزية والعربية والأمهرية كان بيجيدها. إيطالي كان يجيد إيطالي. كان اللغات كان بيعرفها تقريبا. نعم، والتجريت وكذا. بالضبط، مع اللغات المحلية تقريبا. نعم. كان متمكن جدا. ودخل إريتريا وأسبوعين وغادر على إثيوبيا، وكان عايش هناك وفاتح مكتب في إثيوبيا. ومجرد ما المعارضة تحركت أسس مع المعارضة شغل. بس قبلها طبعا فترة التنظيم واحد هو كان بيرى أنه كان التنظيم واحد طارع مشروع الوفاق الوطني، كان طارح المشروع ده، وقدر يسوق على المشروع عند السعوديين وعند المصريين. وحصل لقاء وزارة الخارجية المصرية، كان وكيل وزارة الخارجية كان موجود، وفي هذا اللقاء كان الأستاذ الله يرحمه محمود إسماعيل كان موجود مسؤول العلاقات الخارجية، وأنا حضرته، وأخونا سليم كردي حضر معنا هذا اللقاء. وكان في نقاش، والمصريين كانوا مقتنعين بطرحه، لكن كان بيروا إنه فترة السنتين دي اعتبروها فترة سماح، ومنه حياة تكون في استفتاء. هذه المشاريع تطرح بعد الاستفتاء. ده رؤية المصريين كان ونقاشاتهم، واستضافوه وحصل نقاش، ووجهة نظرهم كانوا مقتنعين بها، بس كان بيروها انه يجب ان تؤجل، ويجب الناس ما تضايق النظام ده. حصل حاليا بدأت سنتين، وكان بيرى انه المسألة دي كمحشط من الان حتتطور، يعني صح، ما في شك. هذا الإيمان كان عنده، هذه القناعات كان عنده. عمل ندوات كثيرة جدا في القاهرة، وبدأ يشرح الفكرة بتاعته بسرعة. طبعا بعد رجعته. ده قبل رجعته. وبعدين بعد ما رجع بدأ مباشرة مع المعارضة. طيب المعارضة ليه ما استفادوا؟ تجمع وطني ليه ما استفادوا منه بالشكل اللي هنا؟ والله بظنك يعني هل وجد مكانته في المعارضة أم لا؟ هي البداية كانت كويسة، يعني بدأ المعارضة عملت كتنظيمات كانت موجودة، اللي هو مثلا الحركات الإسلامية كانت موجودة، وكان في جبهة التحرير موجودة، وعملوا تجمع وطني، وهو كمستقل خش معهم. مستقل، ما كان عنده تنظيم في اللحظة دي، وكان بداية كويسة، وبدأ يتحركوا. مشوا ألمانيا، هو المناضل القائد عبد الإدريس مع بعض مشوا ألمانيا، وعملوا جولات في أوروبا، الله يرحمه، كانت مع بعض. وبعده الأستاذ علي جاته مرض يعني، ونقل من أديس أبابا إلى لندن يعني. بعد خلاص الراجل مرض، ويعني ما استفادوا منه. كان مهيأ، يعني ممكن يكتب، ممكن يعمل، يعني ممكن يتكلم. حتى في لندن كمان يعني كان في لندن يعني كان ممكن يحصل يعني. وأنا كنت بتواصل معه على طول، وكنت بحس إنه يكتب شيء أو يقول لنا إن شاء الله يسجل، يعني يسجل الكلام اللي عايزه. كان بإمكانه مثلا يعقد ندوات وكذا وهو في لندن يعني. ما شاهدت له ندوة زيارة واحدة، حضر احتفال واحد بتاع سبتمبر. وأنا هنا طبعا دايرين نسجل صوت لهم، إذا كان بإمكانه مثلا يعقد ندوات ومحاضرات. أنا ما أعرف الظروف الصحية قدريش، لكن إذا كان وكان فترة طويلة في لندن أليس كذلك؟ يبقى إذا كان يعني ناس لندن حتى يعني جاهم الراجل ومريض وكذا بتاع، لكن إذا كان بالإمكان يعمل حاجات وما استفادوا منه، برضو هذا الشعب لا يستفيد من، سواء كان في الداخل أو في الخارج وهكذا. فشهادتك شيء أستاذ علي، ما أستاذ أحمد، أنا ما أجزم لأنه ما عايش في لندن أنه فيلم، لكن بالتليفون بيحكي كويس. كان يعني مناسبات اجتماعية بيظهر، كان بيجي. شفت له احتفال واحد عملوا ناس الجبهة في لندن، حضر الاحتفال كان موجود فيه للمشاهدات بتاعي. لكن باقي أنا أعتقد هل ليش ما استفادوا منه ده ما أقدر أقول. طيب هل عندك معلومة إنه وثق لحياته، تحدث عن نضال وكذا من خلال معرفتك به؟ هذه إذاعة إرينا. أنا ما استبعد الكلام ده. أكيد يكون كاتب شيء أستاذ علي، حتى كان ما كتب المرحلة الأخيرة
الفترة الأولى يكون كتب، لأنه كان بيهتم بالكتابة شديد جدا وكان بيجهز في موجودة طبعا مع. طيب أصدقائه تقول لهم شنو هسه بهذه المناسبة، يعني مناسبة رحيله، يعني مسؤولية التوثيق والكتابة عن هؤلاء الأبطال، يعني والناس كما نشاهد رحلوا وكلنا راحلين طبعا، فماذا تقول بالنسبة لزملاء ورفاق دربه بالذات؟ أنا أتوقع منهم يكتبوا عن الأستاذ علي أكثر، خاصة حسين باغر وبعض الزملاء الموجودين معه في جدة كانوا يعرفوه، المفروض يكتبوا عنه أكثر وأكثر، يوثقوا عن قضاياه ومواقفه بصورة أوسع. يعني ده أتوقع من التقاء. حتى الآن يعني شيء غريب، يعني أنا كنت بتابع في ناس يقول لك ما عارفين حقيقة، يعني في مواقع معينة كثيرة ما كتبوا عنه، وفي ناس بتصل بيه على برحته يكلمون عشان نكتب عنه. كانوا حتى في موقع أنا ما عدوا فيه، لكن موقع اسمه من أجل الوعي حاجة زي دي، كان بيسألوا عنه يستفسروا عنه. حوار الوعي أيوه الواتساب، أعتقد كان في نقاش عن الموضوع ده وكان بيستفسروا عنه. شيء يحزن، يعني شيء محزن كده يعني. يقول لك أستاذ علي يعني فعلا ظلم هو حي وظلم هو ميت، ما استفادوا منه، لكن كان بيدي دوره بقناعة تامة. يعني الأعداد اللي أصدرها مجلة الثورة إذا الناس موجود منها نسخ قديمة أكيد هو عنده لها، أكيد كان لازم تشوف الفرق حاليا وسابقا كيف كان الإمكانيات اللي كانت موجودة. المذكرات اللي كان يكتبها هو بيقول لي أنا كنا نسيق المذكرات اللي كانوا يقدموها الشيخ رئيس حمدان وإبراهيم سلطان الأمم المتحدة، كنا نسيقها نحن كان. ونحن نعرف محلات الطباعة طبعا في مصر، تعرف في الناس تطبع، والأيام دي الطباعة كان بالرول وحاجات خفيفة. نعم. أيوه، فكان بيجوا لهذا، كان يلعب دور كبير جدا لحين ما قادر القاهرة، يعني في فترة الاستقبال وتأسيس هذا التحرير ثم جبهة التحرير. إذاعة إرينا، صوت مستقل لإريتريا. فدايرينك باعتبارك كرجل إعلامي بتنشط في هذا المجال في موقعك ولا غيره، يعني كيف الناس ممكن تدفع؟ يعني أحيانا نحن مجتمع لا يعرف يتحدث عن نفسه أبدا، يعني فماذا تقول كيف يمكن الناس توظف السوشيال ميديا والوسائل الإناء الموجودة بحيث أنه تمشي الناس وتأخذ وتقعد معهم وتوثق، لأنه الكتاب هو الباقي، الشيء المكتوب هو الذي يبقى. فعلا هذا المسألة مهمة جدا أستاذ أحمد، يمكن سلطت فيها الضوء أنت. ضروري جدا يكون في توثيق، يعني ولازم الناس تكتب، لأنه الجيل ده كان انقرض أو راح. أعتقد الناس ما تملك، الجيل القادم ما حتملك أي معلومة. أنا بناشد عبر إذاعة الرينا المناضل أستاذنا إبراهيم إدريس محمد آدم. هذه الشخصية موجود حاليا في القاهرة، يعني كان مناضل، هو ابن الشهيد إبراهيم إدريس محمد آدم، وكان مسؤول مكتب سوريا في بداية الثورة، وكان التحريرية الجبهة التحريرية المجلس، الجبهة التحريرية المؤتمر الوطني الأول، وكان قيادي في الجبهة. يعني له المقدرة وله أناشده أنه يوثق تجربته وتجربة والده. جميل. إدريس محمد آدم، يعني أناشده أن يوثق هذه التجربة، وهو عنده المقدرة وعنده الإمكانية يكتب. يا ريت يوثق عشان الجيل تعرف مين هو إدريس محمد آدم، مين هو عثمان سبي، مين هو إبراهيم سلطان. هذا الشخص يعني زي أخونا إبراهيم إدريس يقدر يوثق، يقدر يكتب. أناشده وغيره من الأخوان يا ريت يكتبوا عن هذه الشخصيات ويملكوها. ولا زي ما قلت، وأشيد بالناس اللي قاعد تكتب، يعني في ناس قاعد تكتب قاعد تحاول، وهذا خير جدا جدا. وبرضه الناس اللي بيكتبوا ناس مفروض يقدروا مجهوداتهم، يعني أيا كانت. في الختام لا يسعني إلا أن أشكرك الأستاذ المناضل الإعلامي محمد علي شيا، مدير ومؤسس موقع النهضة الإلكتروني والناشط السياسي. سعدنا بك والمستمعين في إذاعة إرينا وحديثك عن سيرة وحياة المناضل الإعلامي الأستاذ علي محمد سعيد برحته رحمة الله عليه. وهكذا سادتي نتمنى الرحمة والمغفرة للشهداء والراحلين، وحتى نلتقيكم سادتي في حلقات قادمات من هذا البرنامج وغيره. تقبلوا تحيات محدثكم أحمد شريف مع رفقة الزملاء فتحي عثمان وبنيام سمعون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وإلى اللقاء. هذه إذاعة إرينا. المستمعات والمستمعين الأفاضل، أهلا وسهلا بكم مجددا. وقبل ختام فقرات برنامجنا لهذا اليوم، أقدم لكم موجزا لأهم ما ورد في صدر نشرتنا الإخبارية. السلطات تصادر مواشي من التجار في أسمرة.
أكدت مصادر إذاعة إرينا بأن السلطات في أسمرة قامت بمصادرة 1000 رأس من الأغنام والخراف من التجار في حي مايتمناي بأسمرة. وقالت المصادر بأن السلطات اتهمت التجار بمخالفة التسعيرة التي أصدرتها في شهر فبراير الماضي بخصوص أسعار المواشي. وزير الاقتصاد الفرنسي يجري مباحثات في أديس أبابا. أفادت وسائل الإعلام الفرنسية بأن وزير الاقتصاد الفرنسي برونو لومير وصل إلى أديس أبابا والتقى يوم الاثنين الماضي نظيره الإثيوبي. وقالت وسائل الإعلام بأن الطرفين وقعا عدة اتفاقات في مجال التعاون الاقتصادي بين البلدين. وأخيرا موجة إسيان في أوساط الحكومة بسبب فوز بوريس جونسون برئاسة وزراء بريطانيا. من المتوقع أن يستلم الفائز بمنصب رئيس وزراء بريطانيا بوريس جونسون مهام منصبه اليوم في غمرة موجة إسيان عامة على فوزه بهذا المنصب خلفا لرئيسة الوزراء تريزا ماي. ومن المتوقع أن تقدم وزير التعليم آن ميلتون ونائب وزير الخارجية سير ألان دانكان ووزير العدل ديفيد جوك استقالتهم من مناصبهم بعد أن صرحوا بأنهم لن يعملوا تحت رئاسة بوريس جونسون والذي فاز برئاسة الحزب في المنافسة ضد وزير الخارجية السابق جيرمي هانت. هذه إذاعة إرينا. المستمعين والمستمعات الأفاضل، كان هذا موجزا لأهم ما ورد في نشرتنا الإخبارية لهذا اليوم. وفي الختام أذكركم دوما بأنكم يمكنكم الكتابة إلينا والتواصل معنا على البريد الإلكتروني arabicirena@gmail.com. وحتى الملتقى بكم مجددا في حلقة من حلقات برنامجكم الأسبوعي متابعات. لكم تحيات زميلي أحمد الشريف ومحدثكم فتحي عثمان وزملائي في الإذاعة، ودمتم في رعاية الله وحفظه. هذه إذاعة إرينا.